تلك اللحظة الجميلة، الروبة البيضاء والتصديرة وتبخترية حلوة وكالدخلة العزيزة نتاع السالة، اللحظة هذيك بقداش تتكلف فلوس، قداش ترن باش توصلها؟ توا ما عادش ينجموا يخلطوا عليها، مش ما عادش ينجم قداش، ما وصلناش باش نحكيو قداش، est-ce que يوصل لها اللحظة هذيك ولا ما يوصلش. شوف واحد من الاثنين توا بالنسبة للشباب توا، يا اما انه ينساها حكاية العرس، يمشي يكتب صداق هو مرايته ويتفاهم هو وياها، السلام زغروتك عطينا حلو السلام بالعافية، sinon زيد يمشي ياخذ قرض، قرض مش قرض صغير معناها، فهمت؟ مش تحسين وضعية ولا تحسين مبنى ولا هذا قرض، قرض de valeur صحيت، يقعد يخلص فيه حتى شلالي retraite بقدرة ربي باش ينجم يعرس. توا presque هكاكا في 20 مليون هكاكا توا حسب ما نشوفه 20 مليون ان شاء الله يكفي ان شاء الله. عرس بنيه 20 مليون. توا الحمام بكى الحسبة والزعيز واللبسه والتصاور وكل شيء يتكلف. وعرس جرب شوف اسال الاسوام تشوف انت تو، والله اقل service تو تحط عليه يدك تلقاه 1.5 مليون، 2 ملايين بربي. حمام انا كان نهار صاحبتي عملت حمام 3 ملايين. حمام وحده هذاك نتاع مرنيك كنت تعرف. حمام وحده 3 ملايين. حمام وحده 3 ملايين. كان باش يتفرجوا فينا توا باش يحطوا ديما على قلوبهم معناها. لا لا فما اللي يحب يعرس حتى بمليون راهو يعرس. كل واحد يا خويا ça dépend، اذا عرس نتاع مصلحة، مراة تبدا تخمم في الطلاق قبل العرس وفي النفقة يعمل حسابه، واذا عنده باش يقدر يعمل كل واحد فايده في الهنا، الفايدة كي يحبوا بعضهم هذاك اللي بيه الفايدة. اما هذا هو عمل في السالة او في قمرت او في ال Four Seasons او في درشنية حكاية فارغة. المظاهر وكل vices ما يوصلوا لحتى شيء. عندنا بنوته كملت قرايتها مثلا في عمر ال 24 سنة، قداش يلزمها وقت باش تلم 10 ملايين 15 مليون باش تصرفهم في عرسها؟ tout dépend هنا، تنجم تكون بنيه كملت قرايتها واللي نصيحة نقولها للناس كلها، انا بيدي كملت قرايتي معناها في وقت ما مضى، ترضى باي خدمة ساعة من الاول، ما تقولش لا انا maîtrisée ولا انا ingénieure ودرا شنو ما نجم نخدم حتى خدمة كان بالشهادة بتاعي، لا اخدم اللي يجي من الاول الساعة باش هكا تنحي جملة عندها خبره في الخدمة في ال domaine، اعمل الخبرة ولم شوية فلوس، كي تلقى ولد الحلال شوية من عندك وشوية من عنده يهزوا بعضكم بقدره ربي لاباس. ال montant اللي باش تعرس به قداش تحب لها باش تلمه؟ تحب لها برشا، شنو تحب؟ montant تاع العرس، تحب montant تاع الزهاز، تحب montant تاع اللبسه، تيجي توا باش تهبط تكسي روحك بركة، يلزمك تحضر montant، فما بالك انت montant للعرس و montant 20 مليون ما يعملوا لها حتى شيء. حتى شيء. قداش؟ 5 سنين، 6، 7؟ تقول انت معناها انا توا ذوما زوز بناتي من وقتاش نبدا لهم مليانة enceinte. ان شاء الله ربي يسهل كل واحد، اما c'est pas facile الحقيقة. قلت لي انت 20 مليون، يا اخي البنية وقتاش تنجم تلمهم ال 20 مليون باش تعرس؟ هذاك علاش نحن نسبه تاخر سن الزواج تويكا كثرت بزايد، خاطر نحن اصلا تويكا اخزر ما تكمل قرايتها، ما تمشي تخدم، ما تريق الامور هذاك. حسب رايك انت على قداش من عام باش تلمهم ال 20 مليون؟ انت والخدمة ça dépend. انت وال salaire. شدت خدمة في العمر 24 سنة. ما يعاونوها الدار شوي نصور تلمه 5 6 سنين هكاك تلمه، اذا كان ما تشري شيء يلزم عمرها يتيح في 29 في هيك. اخي نحن توا قداش نسبة العرس، العمر نتاع العرس قداش؟ هنا في 35 و 32 هذاك. بالنسبة للراجل توا قداش عرسه تقريبا؟ مسكين ولا لا نعرف ولا بالحق ولا لا عندي فكرة. تو بالنسبة للراجل الله أعلم، يكون حتى في ال 50 50 مليون ولا يعجلوش بين الذهب وبيت نوم وصالة وبيت فطور فريجيدير غاز درا شنيا كا يعجلوش صالة مصروف العرس هكا. اما السؤال 50 مليون كالعادة منين باش يجيبهم؟ الله اعلم. ما فما حتى مصاريف اللي باش يصرفهم يمشي يحطهم في carnet وهو كل vices والناموس كما في الفيسبوك، او اعطيه ديماكس او اعطيه روايق فارغ، فهمني؟ يبدا متهني هو ومرته، هذاك اكبر bénéfice يعني. الاولاد معرسينا؟ ولادي لا، وقت اللي يحبوا. عندي 5 وليدات، ولدي الكبير من 33 سنة وعندي البنات اطول مني واخشن مني. بارك الله. وعمري ما ندخل فيهم في الحكايات هذه، احرار. اي ما عندكش فكرة كيفاش باش يعملوا عروساتهم؟ فما مصروف كبير قاعد تحضر لهم ولا لا؟ حضر لهم في حد شيء، حضر لهم. حضر لهم شنو؟ فلوس باش تعاونهم. نعاونهم صاحب بدني، فهمتني؟ باش نعاونهم، نعاون في روحي انا. تشوف هاني قاضي ب 100,000 حوت وجبن وواحد وما تابعه، فهمت، نلوج على بناتي ما يخدموا يتهناو، اللي باش تاخذ تبدا متهنيه معاه، هذاك هي اكبر اعانه. انت بو يلزمك البصمة نتاعك زاد ترن فلوس banque centrale انت. باش بالطبيعة باش نصرف على بناتي اذا يستحقوا نصرف عليهم، اما ما نحبش هكا الزازه وهكا الرويق تقصد ما نحبش وطيه وهكا الحمام وهكا يا بنتي رويق عملته عندي بنيه عرست انا عملت هكاكا بك الزازه، قلت لها الفلوس هذوما الكل كلميتهم شاركتوا بهم في الدار ملايين، هاي وفيهم بعد هاكا هي في دارها وتقعد الديون وتقعد كذا، رويق فارغ ما عادش فايده في الهنا. توا كي تلقى واحدة وواحد يحبوا بعضهم ويعرفوا قارين بعضهم، كي يغزروا لها العينيها يقراها وهي تقراه، تعرف علاش يمشي وعلاش يجي، هذاك اللي بيه الفايدة. حسب قاعدة تشوف فما اقبال ولا عزوف عن الزواج؟ والله فما اقبال، والحقيقة الاقبال اللي صاير توا يكتبوا صداق ولمه خفيفة وسلام سلام، voilà فيها الف بركة. انا je suis pour. تبداش يدزني وندزك وعرس شوف احنا جربنا الحقيقة، انا في عائلتي معناها المكبره جربنا منا ومنا، جربنا انه يكون عرس بالزازه وكبير، وجربنا عرس يكتب صداق ويهز مرته، و dans les deux cas la même chose، كيف كيف ما تبدل شيء. نحكيو على فرحه العمر. عيش بيه فرحه العمر يا اخي، هي لازم كان بالمصروف. فرحه العمر انك تاخذ راجل تتفاهم انت وياه، تاخذ راجل ما عندوش ديون باش ما تقعدش نهار اخر تتعارك انت وياه على الدون، فهمت؟ هذه فرحه العمر. اما باش تاخذ انت قرض وهو قرض انت باش تزهز بيه، وهو باش يجيب لك به الروبه وباش يكري لك به الصاله وباش يجيب الفرقة والعشاء والماكله، و en fin de compte شنو اللي باش يصير؟ اللي باش يجي يقول ما كليتش، واللي باش يجي يقول ما شربتش، وباش يقول ال jus ما ياهوش، وباش يقول ما خيب روبتها وما خيب حجامتها وما خيب وما خيب وما، donc باب ونسكروه مش خير. شو معناها تعرس ما غير روبه ما غير jus ما غير والله غير الصياغة ما غير؟ لا تنجم تعرس اما على قدك، على قدك، شوف انت قداش تنجم تصرف وعرس بيهم، مش obligatoire. راهو احنا كي نعرسوا مش نعرسوا للعباد، نعرسوا لرواحنا. واحنا كي باش نعملوا ديار وباش نصرفوا ونخسروا الملايين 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 ونقعدوا نخلصوا فيهم نهار اخر وكلني ناكلك، ما يلقاش باش يقريوا صغارهم، ما يلقاوش شنو يصرفوا على اولادهم وعلى رواحهم، ومن نهار ويسمح في الديون، يظهر لي ماهيش فرحه العمر، نكبه العمر.